صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. يا سريع الرضا
اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء